بالفيديو غضب المغاربة على خديجة يقولون تخلت عن جمهورها بعد تحقيق هدفها، وصديقتها ليلى الشمام ترد على كل هذه الانتقادات. شاهد ماذا قالت: إذا كنت مسلماً شارك هذا الفيديو مع الأصدقاء ليصل لأكبر عدد ممكن، ونسأل الله أن يمن على هشام بالشفاء العاجل. فبعدما انتقل هشام للعلاج في فرنسا، لاحظ المتابعون غياب خديجة عن وسائل التواصل الاجتماعي، مما عرضها لانتقادات من طرف بعض المغاربة يقولون تخلت عن جمهورها بعدما كانت في أمس الحاجة إليهم. خديجة التي كانت قد استخدمت وسائل التواصل الاجتماعي في بداية أزمة زوجها لطلب المساعدة والدعم، حيث شاركت جمهورها بتفاصيل يومية عن حالته الصحية ودعتهم للمساهمة في إيصال صوتها إلى الجهات المعنية. إحدى المتابعات عبرت عن استيائها بشكل كبير، مشيرة إلى أن خديجة التي كانت تحث الجميع على مساعدتها أصبحت الآن بعيدة، ولم تعد تشارك مستجدات حالة زوجها هشام كما كانت من قبل. ويأتي هذا عندما قالت صديقة خديجة ليلى الشمام: سأذهب عند هشام لزيارته، سمعت بأنه في حالة حرجة جداً. راسلتها المتابعة على حسابها بموقع التواصل الاجتماعي انستغرام تقول لها: خديجة عندما كانت تريد أن نوصل صوتها للجهة المعنية بالتدخل في علاج زوجها هشام، كانت كل يوم تنشر فيديو، والآن وصلت إلى مصالحها وذهبت إلى فرنسا وبدأوا في علاج هشام. ابتعدت عنا بعد تحقيق هدفها، تغيرت كثيراً واختفت عن مواقع التواصل الاجتماعي، وتقول لنا لا يوجد لها الخاطر. وردت عليها ليلى الشمام تقول لها: كيف تحاسبون إنساناً وربي وحده هو الذي يعلم بحالته، مشددة على أن الله وحده يعلم بمدى الألم والمعاناة التي تمر بها هي وزوجها هشام، وأن الفيديوهات والمنشورات على وسائل التواصل الاجتماعي لا يمكنها أن تنقل الحقيقة التي يعيشونها من ألم ومعاناة. واختتمت ليلى حديثها برسالة واضحة: إذا لم تستطع قول الخير فالأفضل أن تصمت. بهذه العبارة دعت ليلى المتابعين إلى التعاطف بدلاً من الانتقاد في مثل هذه الظروف الصعبة، ويجب احترام خصوصية الآخرين وعدم التسرع في إصدار الأحكام.